جوجو، انا عمري 38 سنة وراح ادخل بال40 ولحد هسه ما متزوجه. قولي لي شو اسوي؟ ها والله جيت للمكان الصح. عندك شغلتين اقنعك فيها. قولي شنو؟ اول شيء اديالك على قولتهم، الزواج لو يفيدك افاد اهل القبور، ولا يعني انت عيشي حياتك طبيعي، اللي اجى المعرس اجى، ما اجى شو تسوين؟ خو ما تضيعين حياتك بالانتظار والهم. لا حظت برجلها ولا بسيد علي. خو اذا انت موظفة هنا، ايدك بالدهن، يعني عندك رواتب، اطلع واكشخ واصرف، اللي اجى اهلا وسهلا، ما اجى لا يجي. ولا بس اذا كنت مستقتله بحثا اخر، عندك ثلاث اشياء تسويها. قولي شنو؟ شكو عرس تنعزمين بيه زبقي، والكشخه الزينة واللبس وطق العدسات والباروكه واللبس والكشخه. شكو فاتحة اسبق بيه، شكو زياره، الزيارة همين اجر الك وهمين قاعدات الحبايب يتخطب. انا باذني اسمعهن، تخطب لبنها، تخطب لاخوها، روح اسال ذيك شوفيها من الزوجة مرتبطه، يتخشخشن. ولا هذا ما عندك احد وقرابه اعزب، من يجي المعرس؟